السلام عليكم ومرحبا بكم معنا في هذا الفيديو جديد اللي غادي نشوفوا فيه لو سيت belge pepite.be اللي كيعطي دي ريسورس انتراكتيف غراتوي اللي تقدروا تخدموهم بالليكيبمون موبيل انتراكتيف. Alors le site pepite.be هو هذا الانترفاس ديالو فيها لي كور من الماتيرنيل حتى لو نيفو سكوندير دونك فيها بزاف ديال لي كور. انا غنشوف واحد ديمونستراسيون بالنسبه لي كور ماتيرنيل. Alors كتلقى لي كور هنايا دونك لي كور فرونسي ماتيماتيك و دي كور ديفير دونك فيها الغرامير اورتوغراف و الماتيماتيك. هاد لو سيت هذا فيه جوج ديال الحوايج، جوج ديال الطرق كيفاش نقدر نخدم فيه. الطريقه الاولى هو نقدر نخدم فيه اونلاين الا كانت عندي الانترنت، ولا ما كانتش عندي الانترنت نقدر نخدم فيه اوفلاين. الوغ غادي نشوفوا الطريقه ديال الاونلاين هي الاولى. مثلا الا دخلت لي كور ماتيرنيل ودخلت مثلا لا لوسون ديال لو لا لي، الوغ الا كانت عندي الانترنت ما نحتاجش نتيليشارجي لو كور، دونك كندخل نشوف لو كور ديالي هنايا ديريكتومون وكنختار لي سوا ديزون لي ديفيرون نيفو. الا اخترت لو نيفو 1 الوغ كنأكتيفي الفلاش بلاير الا ما عنديش خصني نانستاليه. الوغ كندير جوي هنا كيعطيني لي انسترومون كيفاش نقدر نلعب في هاد ليكزارسيس. دونك هنايا مثلا سيليكسيوني ان ديتيرمينون بور ليماج، كنكليكي هنايا على جوي وكنختار لي موديول. دونك كاين بليزيور موديول في لو جو اللي فيه بليزيور نيفو. دونك بحال دابا لو نيفو 1 فيه 5 موديول. الوغ غادي ندخل موديول 1 اللي عندي فيه مثلا كنشوف هنايا لانيمال وكان كليكي على لو ولا لي سولون ليماج. دونك هذه مثلا سي لا بول، غادي ندير لا. دونك غادي يعطيني بون ريبونس وكيكتب لي السميه ديال لانيمال هنايا لو شامو. دونك كندير لو تيكتب لي لو شامو هنايا لتحت. الوغ هنا مثلا لي بانغوان الا درت باغ اكزومبل لو غلط كيعطيني ايرور و جو بو ريفير ليكزارسيس. دونك الا درت لي دونك كيعطيني بون ريبونس وكنبقى غادي مثلا هنايا سي لو بواسون. الوغ لا شيفر. الوغ ملي كنكمل كيعطيني لو نومبر ديال لي زيرور وكنقدر ندير غوتور لو شوا، نقدر نعاود لو ميم موديول ولا ندوز لدوطخ موديول. هذا بالنسبه للطريقه الاولى. الوغ غادي نرجع غوتور. الوغ اذا رجعت للسيت من الاول دونك غادي نرجع لا باج برينسيبال نشوف لي زوطخ نيفو اللي عندي. الوغ عندي هنايا نيفو مثلا الوغ عندي نيفو مثلا بي 5 اللي هو كيعطيني حتى لاج، كيعطيني ابارتيغ دو 11 ans. الوغ كنكليك على النيفو 5 نشوف عندي لي زيكزارسيس هنايا مثلا عندي هنايا لي زانيمو كلاسي بار كاتيجوري. دونك هاد كلاسي لي زانيمو بار كاتيجوري حتى هو لا ميم شوز، نقدر ندخل ديريكتومون بور جوي اون لين، نخدم في الانتراكتيف ديالي اون لين ولا جو بو تيليشارجي لو كور. الوغ الا درت تيليشارجي جو بو تيليشارجي اون بي سي ولا اون ماك. بيان سور انا عندي بي سي غادي ندير هنايا بي سي. اون فوا لو كور تيليشارجا كنلقاه هنايا. دونك كنهز لو كور ديالي بيان سور في اون كلي وكنديرو في البي سي اللي فيه الانتراكتيف الا ما كانش فيه لا كونيكسيون. الوغ بيان سور لو كور هو هذا، غادي ندخل ليه نشوف ديجا غادي نشوف ديجا واش سي ان سول فيشي ولا فيه بليزيور فيشي. بعض المرات تيكون فيه بليزيور فيشي. فوالا الوغ غادي ندير هنايا انيما بي سي. فوالا هادوك مثلا لي زيكزارسيس 1 2 حتى ل 9 كاينين هنايا. دونك غادي نكليكي على الاول هو غادي يدير لهم ليكستراكت. الوغ اون فوا كيكمل في ليكستراكسيون كيعطيني ليكزيكسيون ديالو. فوالا دونك هاد لو جو اللي عندي دابا الي اوفلاين، ستادير هاد اللي تيليشارجي دابا كنخدم به في البي سي ديريكتومون ما نحتاجش الكونيكسيون. الوغ الا دخلت الموديول 1 ندير هاد سوا ديزون لو جو هذا انتراكتيف كيعطيني مثلا لي كاتيجوري ولا لي نون ديال لي زانيمو وانا جو دو لي كاتيغوريزي سولون مثلا لا كاتيجوري ديالو. دونك لا كلاس ديال مثلا لي فورمي سي دي انسيكت. Voilà, c'est une bonne réponse. Le castor, c'est un mammifère.
Le carpe, c'est un poisson. Panda, c'est un mammifère. Et l'Autriche, c'est un oiseau. Alors, une fois qu'on a le nombre des erreurs, on peut dire retour pour compléter les autres modules. Voilà, donc, le jeu d'Yali. Alors, le résultat par module, et je peux quitter le site d'Yali. Voilà, كيف ما قلنا le site فيه بزاف ديال les cours interactifs وفيه بزاف ديال les jeux. C'est très intéressant بالنسبه للناس اللي كيديروا les cours français ولا المات français ولا حتى الجرامير ولا la langue en fait français. Bien sûr, on a fait de la partie, on a des tables de multiplication, on a des cours spéciaux pour tout. Donc, on a pour tout, on a des jeux pour tout. Par exemple, c'est des jeux qui sont âgés, on a de 5 ans à 75 ans. Il a مثلا. Alors, on va choisir le jeu des chemins chiffrés à suivre. Alors, quand on choisit le jeu, on choisit bien sûr la catégorie ou le niveau. On choisit le niveau 1. Quand on a le jeu, on va jouer. Et là, comment je vais jouer. Alors, dans l'exercice qui suit, tu dois impérativement obtenir une suite de chiffres qui vont de 1 à 24 si tu veux réussir ton parcours. Donc, on va jouer. Alors, on dit 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Là, 15. Donc, effacer. Et normalement, je dois reprendre le chemin d'Eli la suite 24. Donc, des jeux qui m'ont pour le kbar ou pour Srar, ils sont très très intéressants, qui ont l'intelligence. Ou bien sûr, puisque أنا عندي l'outil interactif, تقدر تخدم بهم l'interactif. إلا ما عندكش l'outil interactif, c'est pas grave, تقدر تخدم بهم directement في البي سي ديالك مع وليداتك. Voilà, c'est tout. ان شاء الله كما قلت لكم بالنسبه اللي عنده دي زيد جداد ولا دي كور انتراكتيف ولا دي سيت كيعطيو دي كور انتراكتيف يدخل عندنا لو جروب ديال فيسبوك اللي دايرين جروب ديال الانتراكتيف ويعطينا لي سوجيستيون اللي عنده باش ان شاء الله نبارطاجيوهم جميع في الفيديو الجايه وشكرا.